الكلب ده الوحيد يا جماعه اللي كل ما بيجي على جسمه حاجه. بص يا جماعه، بص مثلا دي ميه اهي، بص. طب انا اسف اهو. مش بيتيه خالص يا جماعه، حاجه تيجي على جسمه. هي الكلاب مليانه كده يا جماعه، يعني مثلا عندنا مثلا كلب كمان مليان اهو، يبقى بنميله برضو الغبش الناس كلها عارفاه اهي. دي برضك مليانه كمان، راح فيها اهو. ده بقى يا جماعه البوب بتاعه، ده بنميله برضك، بس هو ده بقى يا جماعه اللي ياخد السلطان شويه، ده السلطان بتاع المزرعه شويه عن كل الجراوه اللي طلعت معاه. بص يا جماعه الكلب ده يا جماعه عامل ايه في الحديقه؟ ايه في المايه؟ اقفل. بص يا جماعة الكلب ده عامل ايه في الحديدة يا جماعة؟ ده حديد، بص عامل فيه. طب اقعد خلاص، اقعد خلاص. الكلاب المجنونة يا جماعة من نوع الكلاب اللي هي بتحب المية جامد. تعالوا كده بقى يا جماعة نبصوا على الأوضة مع بعض كده، ونفتحوا الشباك ونروحوا على الأوضة كده مع بعض. جو تراو، جو تجاو وين يا ليز؟ هذا كده ليه؟ هذا كده ليه؟ مالك يا وشي؟ مالك يا شوش؟ شيء ابنك عامل ايه وشي؟ ها؟ ابني كان بس يا جماعه عاملين هنا نظام ورق، شيل مثلا ولادي، ولادي مثلا 17 4 اهو. ماشي بقى يا جماعه، لو الاسم ما بانش كويس بس عادي. ابنك ده فتح على لسه، فتح يا جماعة لسه، بصوا ده فتح اهو. انت ولا دقة، انت يا خسارة طلعت نتايا وشي بيتك يا خسارة. عاوزها؟ خد. طب يلا نام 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 يلا. ايوه كده، انت عادل. ايوه كده اه. السلام يا برده يا انسان، سبحان الله. تعالوا بقى يا جماعه نبص بقى على بايك، على ليزا كمان.
كده كده ما تنوش ولا تيزا وشيمي. طبعا كده يا جماعة ليزا اهي، خش تاخدها ليزا، خش مكانك، خش مكانك يلا. ايوه كده زي مش عارف كده مش عارف، بس تجبرهم حتى ما تسريش وشك. عيالك عاملين ايه؟ عيالك لسه لفتحهم اهي يا جماعه، بس خلاص ثواني. بص يا جماعه انا برضك فتحهم اهي، عيل ليزا كمان فتحهم. طب ده ماشي، قلنا طب ده ابنك، ده ابنك ده كمان فتحه يا جماعه. طب ده ابن مين؟ مع انك متجوز ده كله، ده ابن مين بقى؟ انا كنت شاكك فيك يا ليزا من زمان، والله كنت شاكك فيك. يلا خش. بص يا جماعه سبحان الله، شالت الكلب من الارض دخلت بيه. يعني ليزا كمان في الاهتمام كمان احسن من اوشين كمان، الاهتمام احسن. تحس ان الكلب اللي له دي كلاب، تحس انك لف فعلا. بس خليتهم يا جماعه جوه، بس معلش بقى عشان يرضوا، حطيتهم يا جماعه على حلباتها كده وخليتهم يرضعوا. بص دي عاوزين نخش لها ودي عاوزين نخش لها. الاخر انا بص يا جماعه من ستار انا شكلتين ما شافوش بعض، يفضلوا هيجوا طول الليل من الاثنين بيغيرهم بعض. بس ايه رايك يا جماعه فكره البرميل ده؟ فكرتي جبت لها عشان هنا ما فيش صاج زي عند وشير، رحت جايب لها برميل ورحت هعمل لها فيه. مع السلامه. اه يا جماعه سيبوا الاشتراك ولايك وتفعيل الجرس احلى مساء. الكلب ده الوحيد يا جماعه اللي كل ما بيجي على جسمه حاجه. بص يا جماعه بص مثلا دي ميه اهي، بص. طب انا اسف اهو. مش بيتيق خالص يا جماعه حاجه تيجي على جسمه. هي الكلاب مليانه كده يا جماعه، يعني مثلا عندنا مثلا كلب كمان مليانه اهو، يبقى ابن مينو برضو غبش الناس كلها عارفاه اهي. دي برضك مليانه كمان راح فيها اهو. ده بقى يا جماعه البوب بتاعه، ده ابن ميلو برضك، بس هو ده بقى يا جماعه اللي واخد السلطان شويه، ده السلطان بتاع المزرعه شويه عن كل الجراوه اللي طلعت معاه. بص يا جماعه الكلب ده يا جماعه عامل ايه في الحديقه؟ ايه فين المايه؟ اقفل. بص يا جماعة الكلب ده عامل ايه في الحديدة يا جماعة؟ ده حديد، بص عامل فيه. طب اقعد خلاص، اقعد خلاص. الكلاب من نوع يا جماعه من نوع الكلاب اللي هي بتحب المايه جامد.